إخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة PHP. الجزء السابق خلينا في ال associative array، حتى في هذا الجزء غادي نكملو في ال arrays. دابا حنا déjà راه عندنا شفنا كيفاش كنموديفيو القيمة اللي عندنا في هاد، يعني في واحد يعني القيمة اللي عندنا في واحد نموديفيوها باستخدام ال key ديالها. دابا الا بغينا نزيدو، مثلا بغينا نزيدو شي حاجة داخل ال array اللي هي ال associative array، الا بغينا نزيدو شي قيمة جديدة اولا اكثر من قيمة وحدة، فكنقول not، فهي ما غاديش نخدمو بال push كما شفنا ال indexed array، ولكن غنخدمو كنانكريمونطيو على ال array. وشنو غنزيدو فيها؟ غنزيدو فيها مثلا شي سمية اخرى، مثلا بوب، وهذا بوب هذا غادي نعطيوه la note ديالو اللي هي نعطيولو مثلا 5. ونقدرو نزيدو شي حد اخر، ماشي غير قيمة وحدة، تقدر تزيد اي قيمة بغيتي، مثلا ماريا، ماريا، وغادي نعطيوها حتى هي شي، ماريا كتقرا مزيان، نعطيوها 17. وغادي نجيو لهنا وغادي نقولو var dump، ولا كاين حتى ال print r الا بغيتيش تخدم بال var dump، كاين ال print r، وكنعطيو ال note. فإلا جينا درنا actualiser، فهي البوب تزاد عندو 5 وماريا تزادت عندها 17. فهذه هي الطريقة إلا بغيتي تزيد في ال associative array، ماشي بال array push اللي شفنا في الاخر في ال indexed array. دابا الا بغينا مثلا، دابا حنا راه ديكلارينا هاد ال array هادي قبيله، الا بغينا نديكلاريو واحد ال array اللي هي empty، يعني خاويه، وعاد حنا نزيدو فيها les données ديالنا من بعد، فهمتي؟ فممكن ديكلاري ال array ديالك، ماشي ال varray، ال array ديالك بهاد الطريقه. مثلا notes غنديكلاريوها vide، حتى هادي راه نفس الشيء، يا اما دير هكذا يا اما دير array، نفس الطريقه. فباش تختصر دير هكذا ال vide، وكتبقى تعطي في القيم، مثلا في ال notes de zéro. دابا هنا غنخدمو غير بال indexed array. مثلا في ال notes de zéro بغيتي تكون عندك مثلا جاك تي، ونفس الشيء هنا غادي ترجع تكوبي هادو ودير هنا واحد بوب، جوج ماريا. ودابا هما عندك القيم تزادو. الا بغيتي تافيشي بنفس الطريقه، سي غادي دير هنايا print r وتعطي ال notes. الا جيتي ودرتي actualiser، ها هو عندك في ال zéro جاك، في واحد بوب، جوج ماريا. الا بغيتي تزيد فيها عاوتاني، قبيله كنا شفنا غير element واحد، ولا كنا شفنا array push زدنا غير بوب. الا بغيتي تزيد كثار من، يعني كثر من واحد، بغيتي تزيد فيها جوج ولا ثلاثه، فممكن تجي لهنا عندك array push، كتعطي ال array اللي هي name، ماشي names، اللي هي notes، وكنزيد مثلا نزيدو هنايا جون، نزيدو هنايا. فمن الاحسن كما قلنا نخدمو double quotes، مثلا جون، ونزيدو هنايا سام. ممكن تزيد اكثر من قيمة، وإلا جيتي درتي actualiser غتلقاهم تزادو. في ال index 3 كاين جون، وال index 4 كاين سام، فهمتيني؟ فهذه هي الطريقة باش تزيد في ال arrays بجوج، شفنا ال indexed وال associative array. فهذا ما كان في هذا الجزء هذا، نشوفو في الجزء القادم.